السلام عليكم متتبعي قناة شيوات شامان، نتمنى تكونوا بألف خير ويلقاكم إن شاء الله هاد الفيديو نتوما في أحسن الأحوال. كما كتشوفوا البنات، اليوم غادي نشارك معكم الوصفة ديال الكوكيز بالشوكولات. كيجي لذيذ بزاف ورائع وكيجي هشيش، والأهم من هذا الشيء أن المقادير اقتصادية وما غاديش ياخذ منكم نهائيا وقت طويل. يعني في التحضير كيوجد غير في دقائق يمكن لكم توجدوه. راه كيجي لذيذ بزاف، وإلا جربتوه ما غاديش تبقاو تستغناو عليه لا نتوما لا وليداتكم. وكما قلت لكم البنات راه كيجي هشيش بزاف وكيجي لذيذ يعني، وديك الحبيبات ديال الشوكولا راكم عارفين كوكيز. وهاد الوصفه راها ناجحه بزاف، الا جربتوها كما قلت لكم ما غاديش تبقاو تستغناو عليه. فإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغط زر لايك، واللي اول مره تزور القناه يدعمني بابوني مع تفعيل زر الجرس. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. في المقادير البنات غادي نحتاجو، عندي هنايا 125 غرام ديال الزبده، يعني كما كتشوفوا تكون بالحراره ديال المطبخ. غادي نحتاج جوج ديال البيضات. غادي نحتاج كما كتشوفوا كاملين. غادي نحتاج كاس الا ربع ديال السكر سنيده، ولا بغيتو الحلاوه يمكن لكم تعمروا كاس كامل. عندي هنايا نص كاس ديال الزيت، اي ما يعادل 50 غرام ديال الزيت. عندي هنايا الشوكولاط يعني الخاص بالكوكيز، هذا اللي هاد لي بيبي ديال الشوكولا اللي كيكونوا بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كيكون صغير راه موجود في المحلات. فكما كتشوفوا الكاس راه عندي من الدي، حيت راه ديجا راني كنت حاطاه في المجمد يعني باش نستعملو. عندي هنايا 7 غرام ديال الكاكاو. عندي هنايا معلقه كبيره ديال مايزينا او النشا. عندي هنايا ساشي ديال الخميره الكيماويه، وعندي ساشي ديال الفاني، والدقيق تقريبا 400 غرام ديال الدقيق، والملحه بطبيعه الحال. دابا اول حاجه غادي نرد هذا المجمد حتى نحتاجو. دابا البنات غناخد واحد الاناء غادي نوضع فيه الزبده، غادي نزيد ليه الفاني، وغادي نزيدو السكر سنيده. فهداك الشيء علاش انا قلت لكم يعني الزبده تكون بدرجه الحراره ديال المطبخ، يعني ما تكونش عندكم بارده بزاف. وزدت كذلك رشه ديال الملح، وغادي نخدمها هكا مزيان كما كتشوفوا حتى تتولي ليا هي السنيده بحال شي كريمه. وغادي نكمل هكا كنزيد، وغادي نضيف نص كاس ديال الزيت، وغادي نخلط مزيان كما كتشوفوا حتى تولي لكم بهذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نضيف جوج ديال البيضات. فالطريقه البنات راها سهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. غادي نضيف البيض وغادي نخلط كذلك حتى يتجانس ليا البيض مع الزبده والزيت والسنيده بهذا الشكل هذا. بغيتو تستعملوا يديكم في هذه المرحله فيمكن لكم. دابا انا غادي نكمل بيدي، غادي نحيد هذه وغادي نكمل هكا بيدي باش يتجانس ليا البيض مزيان مع الباقي ديال المكونات بهذا الشكل. وغادي نضيف معلقه كبيره ديال المايزينا او النشا، معلقه كبيره غادي نضيفها. وغادي نضيف كذلك ساشي ديال الخميره اللي من الوزن ديال 8 غرام. وغادي نضيف الكاكاو. فإلا شريتو الكاكاو يمكن لكم ديروا ساشيه ديال 7 غرام، وإلا كان عندكم الكاكاو في الدار فديروا معلقه يعني كبيره ديال الكاكاو. وغادي نضيف هنايا الدقيق بالتدريج كما قلت لكم البنات. فراه الكميه اللي عندي ديال الزبده والبيض فراه زادت ليا 400 غرام ديال الدقيق. انا غادي نكملها حداكم وغادي تشوفوها. فكيجي يعني القوام ديال الدقيق مع المكونات هو هذاك 400 غرام. غادي نخلط هكا كلشي مزيان حتى ندخل الدقيق كامل. فكيجيكم يعني العجين بهذا الشكل هذا من بعد ما جمعته. دابا غادي نضيف الشوكولاط اولا لي بيبي ديال الشوكولا اللي كانوا عندي في المجمد. فانا ضفتهم يعني هكا يعني درتهم في المجمد باش من نضيفهم الخليط ما يذوبوش، يعني كيبقاو شادين في راسهم. فهداك الشيء علاش كندخلوهم المجمد من قبل حتى كنحصل على العجين ديال الكوكيز بهذا الشكل هذا. دابا البنات غادي ناخذ العجينه وغادي نقسمها على 3 كما كتشوفوا، وغادي نشكل واحد الحربول بهذا الشكل هذا يعني على القياس اللي بغيتو نتوما ديال الكوكيز، كبير صغير يعني، بحيث من بعد غادي نقطعوه. وغادي نوضع هذا الحربول يعني غادي نجمعو في البلاستيك الغذائي بهذا الشكل هذا، وغادي نلويه مزيان. وغادي نكمل حتى الاخرين بنفس الطريقه كما كتشوفوا. غادي نجمعو وغادي نحطهم هكا في شي بلاطو ولا شي حاجه، وغادي تدخلوا المجمد يعني حتى يشد راسو كما كتشوفوا. يعني القياس راه ماشي ما خليتهمش غلاط بزاف، يعني راهم موين كما كتشوفوا قيمه جوج ديال الصباع، يعني ما كتخليوش يعني الحراب الغلاط بزاف.
فمن بعد ما دخلتهم المجمد تقريبا واحد الساعة ونص وشدوا في راسهم، دابا غادي نخرجهم وغادي نقطعهم هكا بهذا الشكل. وحاولوا انكم البنات تستعملوا شي سكين اللي يكون ماضي، حيت هذوك لي بيبيت ديال الشوكولات اللي كيكونوا لداخل يعني راه غادي يهرسوا لكم العجينه، ولكن ما تخافوش. فمن بعد غادي تقادوها بيديكم كما كتشوفوا. فانا من بعد ما قطعتهم فكتحاولوا انكم يعني تقادوهم تعطيوهم الشكل ديال دائري. فانتوما دابا في هذه المرحله كتحكموا نتوما في العجينه وغادي تقرصوها كما كتشوفوا. راني قرصتهم هكا شويه بيديا يعني باش كياخذوا الشكل ديال الكوكيز، وغادي ندخلهم للفران كما كتشوفوا كيجيو بهذا الشكل هذا. فمن بعد ما طابوا وخرجتهم من الفران فكما كتشوفوا يعني كيطيب ليا مزيان، كيجيو صراحه زوينين لا في الشكل لا في المذاق كما كتشوفوا. وكيجي الشكل ديالو يعني ما احسن من اللي ديال برا، وحتى المذاق احسن من ديال برا. راه اللي كنشكر لكم حاجتي، لا بالعكس راه الا جربتوه غادي تحسوا بالفرق وكيجي لذيذ بزاف. فكنتمنى انكم تجربوه وما غاديش تبقاو تستغناو عليه. فكما كتشوفوا راه كيجي هشيش بزاف. غادي نحلو معكم عاوتاني مره اخرى باش تشوفوا راه كيجي هشيش يعني ما كيجيش قاصح نهائيا. وكيجي حتى اللذه لذيذ يعني ديك اللذه ديال الكاكاو مع اللذه ديال الشوكولات راه كيجي لذيذ بزاف. وانتم البنات واحد الحاجه، نتوما تدخلوا الفران فحاولوا تشعلوا عليه من الفوق ومن التحت باش يطيب لكم في دقه. يعني الا كان عندكم الفران ديال الغاز فيمكن لكم طيبوه يعني من الجهات بجوج في دقه. فكنتمنى ان الشرح يكون واضح والوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم. فإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بضغط زر لايك، واللي اول مره يزور القناه يدعمني بابوني مع تفعيل زر الجرس. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائده. وشكرا لكم دائما على المتابعه.